أنتمي. صار لي بيت، وصار للكلمة ألوان، صار للون أشكال، وللشكل روائح ينتشر فيها الهواء، الهواء الذي يتقاذفه شعرك. شعرك ما زال رطبا في الرقبة من غسله، والمنضدة أمام ركبتك العارمة، المنضدة تنزف لونا يحفز زرقة الخلفية على كشف كل طية فاخرة تنجز في هذا الشتاء الوافر. تخيلات الأكثر وحشية، تخيلات التي على شكل بجعة تدور عنقها المثالي. بعض الطيور المتأنقة المناقير يستحيل تصويرها. أيتها الغمامية كعبارة هامسة في الأذن، أحبك. وليبدأ تدفق البلاغة في حالة كهذه، الشفاه عادة تبالغ في اللين، وهذا القلب، هذا القلب عادة لا يستريح من الخفقان حتى تشبع منه النار.